علي جمعي حكاية وحكاية، فرحة وهموم تعيشها في الحياة. ساعة بتخافي، مرة بتفهمي، هذه جمعي فاميلي. عسلامة بابا. عسلامة بنتي. جبت شمينغام. ها؟ شمينغام جبت لي. تاع شمينغام هذا يا بنتي تاع les sportifs. انت ما زدتي صغيرة بنتي، من بعد نشري لك poupée. مريم مريم. بابا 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 بابا. واحد 40 كيلومتر تجبي لي معاينك. مليح. اسمعي. وجدي لي دوزان تاع الحمام parce que راني راح نروح نتعشى. كيفاه؟ عشا. على بالك راك تشبه السر دوك مشمخ صبت عليه الشتا لبرا. على خاطر لسانك. قالك ما قال لك لساني؟ راك تخلط في الهضرة. فرز فرز. انا نهضر normal. Les sportifs ما يتنرفاوش. ندير course. نضرب tournée شوية ونجي. مش خدمتك tournée، هذه تاع les sportifs واش بك؟ هذه تاع الناس اللي ما يتكيفوش كيما انا. ولا تشوف فيا نتكيف. خنوار حتى كي بطلتو باش عرفت قيمتو يا وليدي. بابا شافوك صحابي هابط حبه بهده مهبوله. الله يسلمك. نستعرف بك بابا، الله شرفني قدام صحابي. ما شافوا والو، كون شافوا بابا كي كان طالع يا محينك. هو انا صحابي اللي شافوك في الطلعة. واش من لقطة شافوها؟ كي كنت لاصق في الطرولي. ايوا عييت انا كبير، انا عييت. بصح بابا بابا oui. انا كي جبت sixième انا مشيت لل vélo وعدتني. إيه بصح يا وليدي les promets لك vélo تاع بكري، باباك تاع بكري اللي كان يتكيف، دوك انا وليت واحد اخر. voilà يا خوخا voilà، عجبك ال vélo تاعي دوكا؟ هكا عوجتي لي كاع ال guidon. كيفاش جوزت نهارك اليوم؟ لاباس. لاباس تاعك مش عجبتني. في عوض لي ندير المشتريه البومرداس قبط بهم طريق عين دفله. مليحة هادي. Celui qui se fait prendre ne mérite aucune pitié. De quoi s'agit-il? Il s'agit de la banque d'El Paso. Voyons, ce truc, c'est l'intérieur de la banque. Nino, c'est جمعي بدل بدل. خلي خلي مريم، علاه خلي مريم، هذه هي اللقطة الشابة كاع مريم في الفيلم. صح معليش خليها هذه، خليها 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 normal يا مريم، خليها لا لا خلي تبدليها حتى واحد ما يحس بيا في هاد الدار. قلت لهم ما تكيفش مانيش نتكيف، خلاص يا اخي عندي 15 يوم قروا ما تجيش في فمي مريم. اما بنادم يضرب جبادي بعينيه يا سيدي. دوك التلفزيون تحبي تحرميها عليا ثاني. لازم يتفكر شوية les souvenirs، يتفكر يا اخي les souvenirs c'est pas grave ولا يا اخي في المخ. Sans pitié في الكاس défense de fumer partout، غير علاه ممنوع التدخين ممنوع التدخين بزاف مريم. ها ما تكيفناش. خلاص دوكا نرجعك الفيلم تاعك. خلاص او تكيفوا دوكا او تكيفوا السيد خلاص. Familia. واش راك كريستو؟ ايه راك تقرا يا فلسف، انت حوزك من المسيد وتلعبها تقرا. أنا أفكر، إذا أنا موجود. شوف انت موجود وانا ما عمرتكش العين. بدر الدين. واش راك اختي؟ هذه غيبه. الله يغيبك، تعرف الشغالات وراه جمعي. هو ضارب مع روحو عنده 15 يوم اللي métamorphose. شوف انا نقول لك الجمعي. بيدرو. ها جيت انا قلت بالك تلفت التدريسه. يا الجمعي. عندي واحد الخبر حبيت نقسمه معاك هو. Ah oui، لاباس عليه. هو من البعيد برك، هو يبان لك من البعيد. كيفاش وحشناكم يا جمعي؟ قول لي ما ماركت فيا والو. سمنت شوية. لا لا زيد شوف مليح، زيد شوف مليح. دورتها هون. هذه غير باش نحي stress، باش نحي stress برك. راه تشوف راك مريض. بس شوية برك راسي سطر، بصح ماشي على هذه اللي عيط لك. بيدرو شوف مليح، شوف مليح. جمعي على واش؟ شوف مانيش عارف كاش حاجة تخص في وجهي ولا. واش بدر الدين؟ باقي كنت في الخارج، كنت بعيد. كنت في ال port، كنت واحد عاونت واحد صاحبي تما كان حاصل بالسلعه، والله باك لو كان ماشي انايا والله غا السلعة تاعو تكون داخل ال port. بيك اختي كاش قهوة كاش؟ Bien sûr bien sûr كاين قهوة. مريم tisane. Tisane اختي راك تشوفي فيا مريض؟ لا لا ماشي ليك، tisane للجمعي وانت نجيب لك قهوة. جمعي دورتها tisane دوكا. حاشاك حاشك. بالك نهار اليوم les affaires طلعات حبطات، نضل غير نتكيف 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 يا خو، درت حالة. بصحتك. الله يسلمك. ما قالوا لكش؟ واش يقولوا لي؟ واش غير قال الجمعي واش بيك؟ ربحت اللوطو ما تقوليش. بطلت قريب، بطلت خلاص قهوة. قولك حاجة جمعي، فنجان قهوة صباح فنجان عشية منيح للقلب، والله ما تمرضك. المشكل راه في ال goudron. Goudron. فهمتك يا الجمعي، صح انت taxieur وخدام على بالك مع الحفاري، صح les amortisseurs كاع تاعك يهلكوه. دير الطفيه هنا، دير الطفيه هنا. دوك نوريك واحد الحاجة جبتها لك خويا الجمعي. يا الحباب. بيدرو على بالك راك طليت لي على قلبي، على بالك. بلا مزية بلا مزية ماركة يا وقتلتك بالقدر تاع الصح. Normal تاع الصح يا بيدرو. سيبي. وش هذا؟ واش راك دير؟ واش راك دير؟ شنو هذا الدخان هذا؟ واش بيدرو؟ تجيب لي الدخان لي انايا؟ الناس يجيبوا لنسابهم الدخان باش تجيب لي les vitamines ولا تجيب لي كاش حاجة بنادم يرفد بها صحته، تجيب لي الدخان. ما على بالكش باللي بطلت الدخان انا. ما فهمت والو اختي مريم، تو كان منيح كان normal. الجمعي بطل الدخان عنده 15 يوم ما تكيفش. Voilà. انت جمعي حبس الدخان، ما نمناش. هادي قالت لهم رقدوا بالك داخل الدار، بصح برا ما شكيتش. من برا. طفي طفي انت. قلت لك طفي طفي. الخير عليكم. مساء الخير بنتي. خليك هنا. انا راني هنا، باباك لهم بحر اهو خسر كامل. كيف؟ قريب. بابا واش هزرنا الدخان؟ لازم تغلبوا. ما تنساش هذوك تصاور. تصاور؟ واش أيوة، متصور؟ تصاور عندها الحق. تصاور تاع تشي كيفارا وتاع مارادونا وتاع تشرشيل، مش تا مش تا. بابا جبت لك حاجة هايلة تعاونك بزاف. شوف. وين يجوا هذو؟ هادو يجوا هنا واسمهم les patchs. patch. هادو خرطي سيتو. على بالك الجمعي ملاح les patchs هادو ملاح. على سيتيهم انت. بابا بابا سيهم والله يا بابا غير ملاح. بعد بابا قروا فيها 10 سنتيمتر يغلبك انت فيك 190. مش 10 سنتيمتر فيهم ساره، قروا فيهم 8 سنتيمتر. السيد ميت على الدخان يقول لك يبطلوا. واد ما كاش من هذه كاع. مليح هكاك هو يضحك عليك مليح. يضحك عليا. نقول لك حاجة بيدرو، سكارة فيك ما نزيدش نتكيف. تعرف بك. نعطيك شي ايامات برك، ما نزيدلكش سمانه هكذا. ساره. نعم بابا. ديري les patchs. بابا les patchs، ندير لك les patchs. ويا جمعي قادرنا 7:30 تاع العشية، على بالك يتخلطوا لك الوقات ولا بالك تحسب رانا الصباح ثاني باش نروحوا للخدمة ولا. ياك ما ديرونجيتكش؟ حتى نديسيدي، حتى نعرف واش جيت دير ثما كنا نقول لك الا ديرونجيتني ولا لا. لا على بالك يا جمعي غير انت اللي استلكني. جيت باه نسلكك ان شاء الله غير الخير. الهواريه قالت لي الجمعي محال يقبل لك، قلت لها شوالا الجمعي خويا وحبيبي يرمي روحه في البحر على جالي. انا نرمي روحي في البحر على جالك؟ من سويسيدي كنت تقول لها ثاني يقدر يعلق روحه خاش كيف كيف. بك يا قاده سبحان الله العظيم راك ديرونجيني في مخي وشغل l'équilibre يروح لي على بالك. شوف شو يدي راك مقلق. ها قاده راه مجرو موراك مازال الحال الجمعي ياك العشاء وما تعشيتوش. راني نسمع في الكوكوطه. الكوكوطه علاه هواريه ما دارش العشاء عليها اللي جيتك. مرحبا بك مرحبا بك. غدوه ان شاء الله. ان شاء الله. ياك توصلني جمعي. وين وصلك؟ بصح c'est normal وصلك، انا مضاري يخلي قاد. ماشي على هذه اللي جيت. الهواريه تروح معانا. ثاني تجي تجي مرتك. تما في الطريق ما نجم نركب حتى واحد انا. c'est normal نكون الحرمة راكبه. تيزي ولا طاكسي. معليش normal. مرحبا. اسمح لي جمعي. اسمح. كاينه حاجة اخرى. غدوه لازم عليك تبكر. على من؟ على 5. على 5 نديمارو. الهواريه عندها موعد على 6 تاع الصباح. بكر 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 ان شاء الله. ونوصيك على حاجة اخرى. دائما قول قول غير قول ما كلمة normal. ها الجمعي الدخان في الطاكسي ما كان له، فهمني؟ الهواريه ما تحملوش. جمعي بتشو واش به؟ والو او خايف، او خايف كي شافك خاف قدم تسكت. شوف بس parce que ماشي n'importe qui يشد قدامك على بالك، لازم واحد يكون عنده la résistance. صباح بخير. صباح بخير كيما العادة. يا جماعة راح 5. 5 ان شاء الله. ساره نشوف الماء مليح بابا. تعرفوا غير الماء هذا ما تعرفوا غير الماء ما نشربش. تخضاي وروح ترقد بقى. هاويا نروح نرقد. تحبوا هكذا كي راني دايخه؟ تحبوا كي ما نعرفش شنو صاري في هذا الدار؟ وشو صار في هاد الدار بابا؟ وسام بنتي، ما كان حتى واحد اللي حاب يعاونني. باباك هو يجاهد وحده، غير انا وحدي برك اللي لازم لي نحبس الدخان، غير انا. هاي قاع مطلوب معاه. دوك نخبطك الطبسين من سقي. مريم زيدي لي. ضرب بزاف عليك الجمعية، درك كليت، على بالك راك مريض بالسكر بزاف. راكم قطعتوا عليا كلش، السكر برك، قطعتوا عليا الملح، قطعتوا عليا الكازوز، قطعتوا عليا الدخان، كل ورم قطعتوا عليا. حتى الدخان ثاني قطعتوا عليا. معليش بابا، هاك شرب هذا دوك تكلمه. انتيا روحي تعلمي ديري تشكا ومن بعد روحي هضري مع بابا. ما نديش عرشي. عباكم مش معناتها يخرج عنا عيناني. هذا هو دوك نتنفسوا فيه، هذا هو نشموا فيه. حلو علينا التواقي، حلو علينا شوية تواقي. روح تكسر خير والله. صح الجمعية، تروح ترقد شوية، على بالك تحس روحك مليح. ايوا قلت لكم رقدوها. جيب لك شميقوم ديالك. خلاص ماما وتهدن الحمد لله. يابا كان واحد مثل شعبي يقول لك ديما يصبرش على روحه ما يصبروا عليه الناس. شكون اللي قال هذا المثل هذا؟ بكري القديم هذا. على بالك يا وليدي باللي اللي قال هذا المثل الشعبي كان يتكيف، كان يتكيف هذاك اللي قدر يصبر، فهمت؟ قدر يحكمهم وقدر يصبر. ماشي كيما انا. هيا نوضوا ليش، هيا نوضوا تفرقوا، هيا كل واحد يروح البيت، هيا يلا. انا حاب نقعد وحدي، نقعد وحدي مع راسي. راح تكيف؟ ما نتكيفش، انا حاب نقعد وحدي. يا ربي محبين يحبلوني في هذا الدار. يا يما راسي، يا يما راسي راح يطرطق. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. تفضلي هذا. اش راك دير؟ ها؟ راني نطل بنتي. راني نطل نغنيت على الهوا. بنتي صدري مصدر الله. وش نصدرك؟ شنو هاد الريحة؟ ريحة؟ إيه دخلت من برا بنتي الريحة. دقروا في يدك. بصح بابا ماهوش يتكيف. اني شادوه برك بنتي. اخي بابا حبس الدخان، ما على بالكش بلي بابا حبس الدخان. على بالي بصح الكارو وعلاش راهو شاعل؟ شاعل باش نسيي les patchs. جبتهم لي ساره تاع الطبيب باش نشوفهم الا يخدموا. مشاو؟ حبش كاع يمشي. اني حاير فيهم علاش ما حبوش يمشيو، بصح من بعد راني حنقول لساره باش تجيب لي les patchs واحد اخرين نديرهم في ظهري. Ha ha ha.